ابوك نزل صوتك، تسوي لنا مصيبة. زين خابر هذا شو اسمه؟ صديقه رافد، شوف اخوك وين. يا معودة حتى هذا ما يجاوب. يما انا عقلي راح يوقف، انت من جهة، ابويا من جهة، حنين من جهة، وابنك هذا يوميا طالع له بسالفة ويوميا طالع له بمشكلة، ولازم انا اللي اطلع من عندها، ومشاكل ابنك بس الله يخلصها. ما يخالف ابني، تحمل هذا اخوك ابو سعد. يكفي اروح لك يمه، انا قلبي مثل النار واخاف ناصر ياذيه. اذكري الله يمه، اذكري الله. يا رب. لو صار شيء مو زين كان عرفنا. اسم الله. المهم انت روحي يم ابويا، والله خفت عليه، هالقد ما ضاج خاف يصير بيه شيء. روحي. اي والله صدق، اخوك ما اقول لك بعد ما اوصيك. خلاص يمه شو توصيني فدون عينك، خلاص دي روحي، خلاص دي روحي يا يمه، دي روحي.